لما كتبت اسمي لا تنبش ورا السوريين. شوفوا بال social media اليوم عم ينكشوا ورا ناس موجودين بالخارج وموجودين بأوروبا. في شاب كويس أو مو كويس، انتبه ها، موجود كمان بسويسرا وموجود في دول أوروبا. هون بفرانكفورت، هون بألمانيا، عم يحكي عن البراميل المقدسة. يا سوريين انتبهوا، لا تنكشوا ورا براميل، ورا الحرب، ورا الدمار. اللي شفناه بكفينا، اللي شفناه بكفينا. في أنظمة قذرة حقها صرماية عم تنكش ورا السوريين، ديروا بالكم. اسمعوا اسمعوا، هي بنفس التوقيت، ها طلعوا قديش الساعة، هي رنت الكنيسة. اسمعوا ثواني بس، اسمعوا. هذا بالتنسيق الاستخباراتي والتجسس الاتصالاتي مع أجهزة الديانة وأجهزة الدين اللي موجودة بأوروبا مع الكنايس بالتنسيق. انتبه ها، ما عم بكذب عليك. هي الساعة هلا رح أورجيك إياها. اسمعها، هي الساعة شايفينها؟ ليك يا شباب ويا بنات بأنحاء سوريا، ديروا بالكم بتصبوا الزيت على النار. في شاب كويس من سوريا امبارحة قالها، وبرجع أنا اليوم برجع بقولها، لا تصبوا ولا تفتحوا ولا تنبشوا. الماضي لازم ينقبر. الماضي الوسخ، الماضي الكويس خود منه اللي بدك اياه، الماضي الكويس. الناس اللي ضحت مشان الوطن، اللي ضحت مشان الوطن. هيك شوف عبارة ما قلت لا يمين ولا شمال ولا خرا ولا ضراب السخن. يسقط كل مجرم، كل سفاح، كل قاتل، كل مين عم بيفتخر، عم ينكشوا وراكم وعم يطالعوا صوركم في فيديوهاتكم. ديروا بالكم. في شاب هون بأوروبا حط العلم وحط الصور ونزل على الشارع. هذا اليوم صار مستهدف وعلنا علنا. يعني ديروا بالكم قدام ناس راح لها ضحايا، تفتحوا هيك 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 سير وهيك امور. اليوم انتو ما بعد تاريخ 8/12/2024، ديروا بالكم حدا ينبش عن شيء وسخ، عن شيء قذر. هذا اليوم من شوفوا تاريخ النشر من يوم 1، كاتبين جهاز كشف ايتام الاسد. لك يلعن شرف كل مين بده ينكش ورا السوري وورا السورية. يلعن شرفكم واحد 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 واحد، يلعن شرفكم. ها من أجهزة استخباراتية قذرة بأنحاء كل دول العالم، يلعن شرفكم واحد واحد. البراميل المقدسة، هاي البراميل المقدسة اللي كانت تنزل عروسكن انت وامثالك واهاليكن وامثالك، هاي كانت عرفتوا كانت تفرفح لي فؤادي، ليش؟ لانه مشان هذا اللي انتم مشان ما تنتشروا، انتم انتشرتوا ما استفدنا شيء. بس بوعدك وعد شرف، وعد شرف، بس نوقف على اجرينا رح نفرجيكن شو يعني صبر. دين العقل. نعم، هن ما عم يفهموا انه نحن ما بنخلق، يعني هن ما عم يفهموا، يعني نحن بنخلق، يعني نحن ما بنخلص، نحن بنرجع بنخلق. وعاجلة تطويق بانياس، تطويق بانياس والبدء بالتطويق. الطائفة الدرويشة الفقيرة الودودة المحبة الآدمية. شايفين التنبيشات شلون بيفتحوا وراكم؟ شفتوها؟ يا حيف على السوريين يا أهل الساحل. كل نظام قذر موجود في أنحاء كل دول العالم، ديروا بالكم منها، ديروا بالكم منها. وبرجع بذكركم أنا عانيت من هدول الأنظمة 8 سنين في دول الزفت، الدول اللي بتتحضر على أساس إنه هي دول ذات حرية وذات عدالة. ديروا بالكم وأنتم موجودين داخل داخل الجمهورية العربية السورية لسه بعد ما تحضرت، لسه بعد ما تعودت يعني على هالانفتاح وعلى هالتقبل التنبيش الكارثي، التنبيش اللي بيقتل واللي بيفتح ورا دفاتر قديمة ما لكم فيها لا من بعيد لا من قريب.